Forcing someone to stay awake was an effective form of torture. الجملة دي ممكن نطلع منها بمعلومة مهمة جدا، وهو إن النوم ده حاجة في منتهى الأهمية، وإن إحنا من غيره مش هنعرف نعيش. طب ليه معظمنا لما بنكون حاسين بإرهاق بس لسه ورانا حاجات تتعمل بنزق نفسنا أكتر؟ في الحقيقة إحنا مش عارفين إيه اللي بيحصل لنا لما بننام، ولكن بروفيسور كليتمان لما ابتدى ريسيرش فتح الباب لينا كلنا إن إحنا نعرف إيه اللي بيحصل لجسمنا. لازم برضه نخلي بالنا من حاجة مهمة جدا، وهو إن إحنا دلوقتي عايشين في عالم كل حاجة بتجري ورانا، لازم أكون عارف إيه اللي بيحصل واللي هيحصل. فلو إحنا ما نمناش إزاي هنركز؟ بما إن إحنا قلنا إن النوم ده حاجة في منتهى الأهمية، إيه اللي هيحصل لو استغنينا عنه؟ إحنا ممكن نقسم الإفكتس ل3 ليفلز، كل واحدة بتفرق على حسب أنت فضلت قد إيه صاحي. ففي أول ليفل عندنا أنت فضلت 24 ساعة صاحي، وهو ده ما يبانش كتير لأن إحنا عادي، إحنا كلنا بنطبق صح؟ ولكن لما بتفضل 24 ساعة صاحي أنت بتبتدي تكسبيرينس brain fog, food cravings, high stress levels وإريتيشن. تاني ليفل وهو إنك فضلت 36 ساعة صاحي، ساعتها هتبتدي experience impaired memory وصعوبة في إنك تتعلم حاجة جديدة. وفوق كل ده هتبتدي experience micro sleep، وهو إنك تنام من غير ما تاخد بالك لفترات ممكن توصل لحد 30 ثانية. تالت ليفل وهو إنك فضلت 48 ساعة صاحي، ساعتها أنت هتبتدي تهلوس وكل حاجة حواليك هتبقى موتراك. مين هنا شايف إن النوم ده تضييع وقت؟ هو النوم فعلا يعتبر تضييع وقت لو بزيادة، ويعتبر مضر لو قليل، لأن بيحصل حاجة مهمة جدا وإحنا نايمين، وهي الميموري كونسوليديشن. خليني أبسطها لكم. تخيل دلوقتي إن أنت عندك ترابيزة، والترابيزة دي كل ما بتاخد حاجة جديدة بتحطها على الترابيزة. هتيجي بعد فترة وهتبتدي تشوف الحاجات المهمة هتخليها والحاجات اللي مش مهمة هترميها. هو ده الميموري كونسوليديشن، ان انت بعد يوم طويل جدا من الانتراكشنز مع الناس ومن التعليم، لما بننام مخك بيبتدي يشوف الحاجات المهمة دي. الحاجات المهمة بيحولها من شورت تيرم ميموري للونج تيرم، والحاجات اللي مش مهمة بننساها. وعلشان كده فكرة ان انت تطبق قبل اي امتحان دي فكرة وحشة جدا، لان انت ما اديتش نفسك الوقت ان انت تنام. يعني انت ما اديتش نفسك الوقت ان انت تكون لونج تيرم ميموري للحاجات اللي انت ذاكرتها. فاللي بيحصل ان احنا اول ما نخش الامتحان بننسى كل حاجه. متهيألي معظمكم سمع قبل كده ان 8 hours of sleep ده الايديال اماونت، ولكن هو ده مش حقيقي. بروفيسور كليتمان لما ابتدى ريسيرش ابتدى اول حاجه خالص بان هو يبص على عينينا واحنا نايمين، ولاحظ ان في فترات عينينا بتتحرك فيها وفي فترات تانية عينينا ما بتتحركش. ولاحظ برضه ان الموضوع ده بيتكرر كذا مره واحنا نايمين. ساعتها طلع بالكونكلوجن ان في سليب سايكلز، وان السليب سايكلز دي متقسمه لجزئين، اللي هو الرابيد اي موفمنت الرام، والنون رابيد اي موفمنت اللي هو النون رام. ليتر اون واحد من تلاميذ كليتمان دكتور ويليام ابتدى ان هو يميجر البرين اكتيفيتي واحنا نايمين، ولاحظ فعلا ان احنا نفس الليفلز بتاعت البرين ويفز بتتكرر هي بالترتيب كذا مره. ساعتها طلعوا بالكونكلوجن ان فعلا في سليب سايكل وفي سليب ستيجز. اون افريج السليب سايكل لاي حد فينا 90 minutes. لما نيجي نبص على الجراف هتلاقي ان انت اول حاجه خالص انت صاحي، وبعد كده بتبتدي تسايكل على كل الستيجز وترجع تاني. ساعتها انت كده كملت سايكل. ولكن ليه ساعات لما بنيجي ناخد نابس مثلا في نص اليوم، ساعات احنا بنصحى مقرفين قوي وساعات بنصحى فايقين؟ تعالوا نفهم ده، ان احنا هنفهم اكتر التايبس اوف نابس وكل ستيج. فاحنا اول تايب اوف ناب عندنا اللي هو ال 20 minutes ناب، واللي هو برضه اسمه الباور ناب، لان انت ساعتها بتكون دخلت في ستيج 1 بس، واللي هي الترانزيشن ما بين الاويك ستيت واللايت سليب. فاللي بيحصل ان انت بتعرف تصحى بسهوله بعد 20 minutes، وبتصحى عندك improved cognitive memory، وبيبقى عندك energy boost. تاني تايب عندنا واللي هو ال 30 minutes ناب، ساعتها انت بتكون دخلت في ستيج 2،
واللي مسؤول فيها واللي بيحصل فيها ان انت جسمك بيبتدي يهدى خالص، الهارت ريت والبادي تمبرتشر بيظبطوا. ولكن لما بتيجي تصحى بتصحى مقرف قوي، لان انت بتبقى في ستيج 2 فبتحتاج تعدي تاني على ستيج 1 وبعد كده تصحى. تالت تايب اوف ناب عندنا واللي هو 60 minutes ناب. ساعتها انت بتكون دخلت في ستيج 3 واللي هو الديب سليب. ده بيحصل فيه كل الهيلينج، زي مثلا لو عندك سور ماسلز، وبيحصل فيها برضه البروسيس بتاع الميموري كونسوليديشن. ولكن فيها عيب ان هو انت عشان في الديب سليب، فانت لما حد بيجي يصحيك انت بتصحى مقرف قوي. الثلاثه اللي فاتوا دول كانوا النون ريم، واخر تايب عندنا اللي هو الريم اخر ستيج، وساعتها بتبقى كملت سليب سايكل، فاللي هو ال 90 minutes ناب. بتبقى اخدت كل البنفيتس بتاعت كل ستيج وعديت على اخر ستيج خالص واللي هي الريم واللي انت بتحلم فيها. عشان كده بتكون البرين اكتيفيتي عاليه جدا وبتكون تحركات عينك شغاله. وعلشان كده برضو احنا بنصحى منها بسهوله عشان بتكون خلصت سايكل. بتصحى عندك improved creativity, improved emotional process, وعندك improved cognitive memory. طب احنا دلوقتي عرفنا ايه ال perfect nap duration، بس افرض انا ما عرفتش اظبط وقتي صح، هعمل ايه؟ في حاجات فعلا ممكن نعملها قبل ما ننام او اول ما نصحى هتحسن من الكواليتي اوف سليب جدا. مثلا قبل ما ننام، فاحنا اول حاجه ممكن نعملها هو ان احنا نختار الوقت اللي احنا هننام فيه بذكاء in the early afternoon مثلا. تاني حاجه وهي ان انا اظبط الارم عشان ما اروحش في النوم، وزي ما اتفقنا يا 20 minutes يا 90 minutes. واخر حاجه خالص وهي ان انا اختار environment مريح. طب ايه اللي انا ممكن اعمله اول ما اصحى ان كيس ان انا صحيت مقريف؟ اول حاجه خالص ممكن اكل او اشرب اي حاجه مسكره. وتاني حاجه وهي ان انا اطلع مثلا اقف في الهواء شويه، لان ده هيفوقني بطريقه مش طبيعيه. تالت حاجه وحتى لو هي صعبه علينا كلنا، ولكن حاول نافويد الكترونكس اول 20 minutes. احنا نعتبر دلوقتي كشفنا سر النوم وعرفنا ازاي استغل معلوماتي عن السليب سايكل والسليب ستيجز في ان انا اتيك ذا بيرفكت ناب. هل انتوا لسه مقتنعين ان النوم ده تضييع وقت؟ شكرا.